هل لاحظت ان الياماها R1 اختفت من السوق؟ لو انت بتتابع الموديلات الجديده هتلاقيها ما بقتش تتصنع. الار1 اتحكم عليها بالاعدام، مش عشان ضعيفه، مش عشان فاشله، لكن عشان قوتها زياده عن اللزوم. تخيل قوه الارقام اللي كانت بتخلي المنافسين يغيروا اعدادات السباق طلعت هي المشكله، وفجاه تعرف انك مش هتلاقيها تاني، وصالات العرض بقت فاضيه تماما منها. فهل دي نهايه اسطوره الار1 ولا الحكايه ايه بالظبط؟ قبل ما نحكم لازم نفتكر احنا بنتكلم عن ايه. ار1 مش مسور، ار1 اسطوره من 1998، هي معيار للسبورت بايك، حلم اي بايكر، سلاح الياماها في الشارع والحلبات. 998 سي سي و200 هورس باور، مستوحاه من موتو جي بي، صوت يخليك تحس ان الدنيا بتتشق من حواليك. بس السبب اللي خلاها اسطوره هو نفسه اللي قتلها، وده عشان ما كانش عمليه للشارع. الحراره بتاعتها بتعلى، وضعيه السواقه مش مريحه، واستهلاك البنزين بتاعها عالي جدا. مع الوقت القوه دي بقت عبء. ليه؟ لان التحكم بقى اهم، الانبعاثات بقت انقى، التطوير بقى افضل. ار1 محتاجه تكنولوجيا معقده، الكترونيات تقيله، تطوير سنوي بملايين، وده كله عشان تفضل قانونيه. ومن هنا ندخل على اخطر سبب والقيود اللي اتحطت على الار1 واللي خلتها تتوقف. قانون الايو 5 والايو 6. والقوانين دي يا جماعه مش بتهزر، بتطلب من شركات الموتوسيكلات مواصفات معينه، زي الانبعاثات تكون اقل، الضوضاء اقل، وكمان استهلاك انضف. ياماها بصت على الار1 وقالت لو هنظبطها بالشكل القوانين دي عايزاه هنصرف رقم مش منطقي. تم وقف بيع الار1 والار1 ام في اوروبا وامريكا الشماليه كموتوسيكلات شارع عامه، والكلام ده معناه انك مش هتشوف ار1 جديده في صالات العرض بعد 2025، والكلام ده لحد ما يخلص اللي موجود في الصالات. يعني انتهى عصر الار1. بس خليني اقول لك ان في انتاج لسه مستمر للار1. الار1 لسه بتتباع، بس فين؟ في اليابان اللي هي بلد المنشأ، واسواق محدده جدا، وكمان موديلات 2025 وموديلات 26، وكمان شويه اصدارات خاصه زي اصدار الذكرى ال70 لياماها. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الار1 خرجت من السوق العالمي وسوق المنافسه ودخلت مرحله الاسطوره المحدوده. ومن هنا نيجي بقى للنقطه الذكيه اللي ياماها اخدتها. ياماها قالت بدل ما ادفن نفسي بال1000 سي سي اطلع جيل جديد، وهو الياماها R9. محرك 3 سلندر متاخد من الام تي 9، بيولد 117 حصان، وده طبعا مقارنه بال 200 حصان بتاعه الار1. ال 117 حصان دولت بيدوا عزم اقوى في السرعات المتوسطه، ودي السرعات اللي اغلب الناس بتستخدمها. الموتور 3 سلندر دوت بيدي استجابه اسرع للموتوسيكل ده، وكمان فيها كروز بلين كرانك شيفت، وده بيمنع الانزلاق وخصوصا في المنعطفات. الهندسه في الار9 جديده جدا، الشاسيه كمان واخدينه من الام تي 9، لكن ظبطوا التصميم بتاعه عشان يبقى التصميم بتاعه رياضي. الوزن اقل بقى 195 كيلو جرام، يعني اخف من الار1 ب 6 كيلو. توزيع بقى 50 50 50 في الجزء اللي قدام و50 في الجزء اللي ورا، ودوت خلى توزيع الوزن مثالي على المنعطفات. وكمان المهندسين في ياماها استخدموا فلسفه الاداء، يعني الار9 مش اضعف من الار1 بل هي اذكى منها بكتير. المهندسين في ياماها لاحظوا ان 90% من الناس بيستخدموا 60% بس من قوه الار1 على الطريق، وعشان كده حطوا الملحوظه ديت في الار9 عشان يدوك اداء ممتع وتجربه قياده انت ما حسيتهاش قبل كده. اما بالنسبه لتجربه السواقه فعلى الطريق هتلاقي الاداء بتاعها سلس جدا، الحراره بتاعتها اقل، استهلاك بنزين اقل بنسبه 30% من الار1. اما في المنعطفات وزن خفيف واستجابه فوريه بفضل العزم المتوسط، وكمان الموتوسيكل ثابت مع السرعات العاليه، بس وضعيه السواقه اريح من الار6 والار1. الار1 فعلا وحش ومحدش يقدر ينكر ده، بس الار9 اذكى، اهدى، اسرع في الواقع. السباقات الحديثه مش عايزه اعلى ارقام، بس عايزه لفه انضف، تحكم اكتر، واخطاء اقل. وكمان ما تنساش الجزء المادي ان الشركات دلوقتي بقت تحاول توفره. طب الار9 معموله لمين؟ الار9 معموله للناس اللي عايزه سبورت بايك بس ما تعجبوش بعد ساعه من السواقه، كمان معموله للناس اللي عايزه تابجريد وتنقل من ام تي 7 والام تي 9 والار 7 لمستوى اعلى من الاداء، وكمان الناس المبتدئه وحابه تدخل مجال السبورت بايك الار9 معموله ليهم. باختصار الار9 معموله للناس اللي بتحب السواقه بعيدا عن زحمه الارقام. الحقيقه ان الار1 ما ماتتش بنسبه 100%، لكن انتهى كموتوسيكل لكل الناس، وبقى موتوسيكل للتاريخ. عصر السوبر بايك والصواريخ ده خلاص انتهى، وجاء عصر الذكاء، التوازن، والقوانين. فعايزك تقول لي هل فعلا الار9 دي تطور واستكمال لرحله العظمه اللي عملتها الار1، ولا هي مجرد بايك ملهاش اي علاقه؟ وقول لي انت فعلا بتحب التطور والتكنولوجيا اللي حصلت في الار9، ولا بتفضل الاولد سكول وهتكتفي بس بالار1؟ كان معاك رمزي ابو زيد، اشوفكم في فيديو الاسبوع الجاي، سلام.